end of the year. Everywhere on TV, couples and Christmas trees, gift wrapping and cheer. Just the worst time to be without someone special. In all the movies they're kissing in the snow, holding hands and mittens, baking together. اهلا وسهلا، كنتمنى تكونوا بخير يا ربي، ومرحبا بكم في فيديو جديد ان شاء الله. هاد la vidéo ان شاء الله غتكون ديال الحمامات. عرفتوا من اكثر les vidéos اللي كنتسنى غير امتى نديرهم، علاش؟ حيت كلشي خديتو لهم جديد. عرفتوا خديت لهم داكشي قبل ما نسكن، مع اول مرة جيت l'appartement وعجباتني، مشيت دخلت ل SHEIN وجلست كنعمر les paniers، دفعت جوج ديال les commandes كلهم غير ديال الحمامات. وديك الساعة فاش كانت تعكسات واحد، ماشي تعكسات، غير كانوا بزاف ديال الامور معطلين في الدار، الماء والضو باش انهم يدخلوا. à chaque fois كنقول نقدر ما نسكنش فيها، تقدر ما تيسرش، ولكن الحمد لله كنقول داكشي كي غادي ندير ليه، فين غادي نديرو، surtout انني خديت كلشي على حساب les thèmes ولا les couleurs اللي عندي في الحمامات. ولكن الحمد لله تيسرات الامور وحنا كنصوروا فيها وجينا سكننا فيها. داكشي علاش ان شاء الله اليوم غادي نقادو انا وياك، وكنتمنى انهم يطلعوا كيف داكشي اللي تخيلت في راسي. اول حاجة غادي نديروها هي انني غنوريكم دابا الحمامات قبل. déjà قلت لكم عندي جوج، عندي هذا اللي كاين وسط الدار هنايا، وعندي الثاني اللي عندي في la chambre ديالي. نوريهم لكم قبل كيفاش دايرين، مع اننا راه تقريبا ساكنين دابا شي شهر دابا باش ساكنين وعامرين ب les produits، ولكن كلشي غادي نقادوه غادي نستفوه وغادي ننظموه. ثاني حاجة غادي نديروها، غيجي ياسين دابا باش يتقبل ليا بلاصة المرايات، حتى هما هديتهم وعاجبيني، بغيت نشوفهم كيفاش غادي يجوا هكا معلقين في الحمامات. ثالث حاجة غادي نديروها هي اننا غادي ندخلو غادي نمسحو كلشي ونقادوه ونسيقوه. رابع حاجة غادي ندير هي انني غادي نوريكم كاع داكشي اللي خديت الحمامات، كلشي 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 كلشي. باش غنوريكم داكشي غادي نوضو غنستفوه انا وياكم وغادي نقادوه وغننظموا فيه les produits وكلشي. واخر حاجة بطبيعة الحال هي انني غادي نوريكم الشكل النهائي كيفاش جا. كنتمنى يعجبكم ويجي كيف ما داكشي اللي انا تخيلته في راسي. اول حاجة البنات حاجاكم قبل ما ندخلوا، هذا هو الحمام الاول. الباب عندي تقريبا الباب ديالو ملاصق مع الباب ديال الدخول، هذا هو الباب ديال الدار. مع كتدخلي اول حاجة كتلقاي حاجاكم هنا التواليت، هاد les accessoires اللي هنا كلهم غادي نحيدهم، كانوا عندي ديال الحمام ديالي اللي قبل ولا ديال التواليت ديالي، حيت كانت هي في ال gris وهما واخا جاو مع le thème، ولكن لا انا صافي خديت كلشي بغيت نبدل. مع كتجي هنا كاين هنايا فين غتجي ان شاء الله المراية، لافابو. هاد اللعيبات راه غير حطيناهم حيت كان عندي داكشي مجموع في واحد le sachet، وكنا بغينا الصابون ديال اليدين، شامبوان وداكشي، جبدنا وحطينا هادشي هكا وصافي. كاين هنايا هاد بلاكار اللي عامر بدوك les produits ديال تقريبا ال ménage nettoyage وداكشي، حتى هو غادي نقادو ان شاء الله. الحاجة الاخرى اللي عندي هنا هي la douche. هاد la douche كيدوش فيه غير ياسين بعض المرات فاش كتكون ساجه ناعسه في البيت ديالنا وما كيبغيش يفيقها، شبيكات. المهم كاين هاد البلايص هنا فين كيتحطوا les produits. ان شاء الله هادشي كلشي غنقادو انا وياكم مع بعضياتنا. دابا الحمام اللي عندي في la chambre، هذه هي الدخلة ديال la chambre. اول باب كنلقاوه هنا هو الباب ديال التواليت حاشاكم. اول حاجة كنلقاوه هنا التواليت، حداه كاين لافابو، تحت منه كاين هاد البلاكار اللي كنديرو فيه هنايا des rangements ولا اللي غنستفو فيهم ان شاء الله داكشي اللي كنحتاجوه مرة. lavabo، les produits اللي كنستعملو اللي ما كنستعملوش، بزاف ديال الامور غنلوحهم هنا وبزاف ديال الامور غنلوحهم هنا. غنخلي غير les produits اللي كنستعملهم، اللي ما كنستعملهمش ولا قليل فين كنستعملهم غنحيدهم باش نحيد عليا كاع الروينه هنايا. هنا ان شاء الله فين غتجي المراية، هنا فين غندير ان شاء الله des rangements اللي غندير فيهم les produits. وهذا هو الحمام. غادي نفتحوا هاد الزاجات مزيان حيت راه شفتوا غيبان لكم شي مزعلكين، حيت يوميا كندوشوا فيهم كيطلع عليهم الماء وكينشفوا وكيبقاو هكا مزعلكين. هذا غنحيدو حيت الزاجة بسلامتها مابقاتش كدوش فيه زعما البانيو، ولات كيف كنشدوها في يدنا ونغسلوها عادي، غير شاد ليا بلاصة تمايا. هاد الشبيكه البنات غنشدها وغنجمع فيها كاع les produits اللي عندي في الحمامات، غنجمعهم هنايا حتى نسالي ان شاء الله وندير les rangements ونعزل اللي بغيتو غادي نخليه وغنستفو في les rangements، اللي ما بغيتوش غادي نلوحو. Dreaming of me, I know that you were. Something for you. الله المعلم مستعد. قيفو عرفتي ياسين راه بايت كيمونطي ليا في شي حويجات حتى 4 الصباح. اليوم مع الصباح قلت لي والو غاد صافي اليوم غنقاد الحمامات. هو مسكين مشى جاب شحال وحنايا غير كنشدو هادو غير كنديبانو بهم. اليوم ما لقاش ياسين صافي مشى شراه باش يبقى عندنا، حيت ديما حنايا كنحتاجو هكايا سميتو ياسين. شنيور باش كنتقبو هكا، هي تقيبات في الدار. خدام ناضي. هادو البنات هما المرايات، هادي خديتها في le noir، هادي اللي غتجي في داك الحمام الاول، خديتها من ايكيا. وثاني وحده هي هادي، خديتها صراحة غير من واحد المحل خداها ياسين، كتجي مدورة شفتوها في ال doré وفيها هذيك السميطه ديالها اللي كتهزها في هكايا في ال marron. صافي عجباتني وقلت صافي ياسين خذها غير صورها ليا. I don't think like that, she says to me. I can't help but feel. دخل عندنا طوير، ما مين دخل؟ وقيلا دخل من الكوزينة. شوفوا شوفوا اللي كيدور. I guess the date's not what it seems. I can't help it, boy, she says to me. I'm not sure. الصراحة البنات جات فنه في هاد البليصه، شوفوا جات مع le thème ديال الحمام غزاله. ياسين علقه بحال هكا، ما عالية ما قصيرة، حيت هو يا طويل واحد شوية وانا قصيرة اختكم، ولكن جات زوينة. اما هادي خلاص هادي ما كنت شفتها في ايكيا، قلت صافي هادي هي اللي غتجيني واعرة في هاد البلاصة. صراحة جات غزاله، شوفوا جات فنه. نوريكم من بعيد كيفاش. دابا عاد غادي ندوزو نمسحو نغسلو نسيقو نديرو كاع داكشي، حيت كو درتو قبيلة. شوفوا هنايا كنرجع بالغبره، شفتوا طرشنا وطرشنا لافابويات وكلشي. دابا عاد ندوز nettoyer مزيان باش نعاودو نلصقو les rangements ونستفو ان شاء الله les produits. You know I love you and I know you love me, so why keep doing this to both of us? You know you're mine. You got me so bad, wrapped around your finger. I've still got your taste in my mouth, baby, it lingers. You left me high and played on my heartstrings. I'd do anything to get you back to me, 'cause baby you're mine. Cross your heart, hope to die. Sign your name in blood. Baby, you can't escape my psycho love. You're mine, mine, all mine. It's me you're thinking of. I know, baby, you can't escape my psycho love. When I دابا غادي نوريكم داكشي اللي خديت الحمامات، حاطاه في هاد le coin، حيدتو من داك ال sachet الكبير اللي كانوا مصلين فيه وجمعتهم هنايا. هادشي كلشي راه ديال الحمامات الا دوك les tableaux ثلاثة راه ديال الصالون، كنتسنى غير شي وقيته ونتقبلهم ان شاء الله بلاصتهم. البنات اللي غادي يقولوا لي راه كنشوفكم فاتي علاش ما كنحطيش لي، انا علاش ما كتحطيش les prix، راه هو البنات والله ما كنعقل البنات. هادشي راه قلت لكم كناخذو من SHEIN، الا بغيتو تقلبوا على شي حاجة بحال هادشي ديروا لها غير screenshot، فاش ندير هكا ديروا screenshot وشدوا على القريعه وغتدخلكم نيشان في SHEIN في la recherche وغتطلع لكم الحاجة وكاع الحويجات اللي بحالها في le thème. انا داكشي اللي كندير، كندخل Pinterest لا بانت لي شي حاجة كندير screenshot، ولا في انستغرام نديرها في SHEIN وكيطلعوا لي les modèles اللي بحالها. اي حاجة هزيتها راه غنقول لكم من خديتها. نبداو بهاد القريعات هادو، كيجيو بثلاثة، كديروا فيهم shampoing، démêleur وحتى gel douche، كيجيو معاهم stickers ديالهم هنا، راه كاينه هنا اللي كتلصق فيهم كتبقى مكتوبة فيهم شامبوان وداكشي. فعوض ما تحطي القريعات ديال شامبوان كل وحده لوغو ديالها وداكشي، كتستيهم هكا بثلاثة. هذه ديالها ما عرفتش فين هي، راه تلقاها غير هنايا. خديت هاد les rangements البنات اللي كيلصقوا في الحمام هكا في ال coin، كيجيو بحال هكايا بحال مثلثين. خديت ثلاثة، هما normalement فاش كتجي تشري شي حاجة راه كتباع كل حاجة بوحدها وانت كتاخدي ديك الساعة شحال بغيتي. خديت ثلاثة، تجي هذه هكا وهذه تلصق ثلاثة بحال هكا تحت منها، والاخر تلصق تحت منها، هذه الاولى وهذه الثانية وهذه الثالثة. اي حاجة doré عرفوا على حسب الحمام ديالي. بحال هما البنات خديت هادو اللي كيجيو بحال هكايا بحال الدويويرات ولا بحال المستطيل، تا هما خديت ثلاثة. هادو غنعلقهم ان شاء الله حدا المراية باش ندير داكشي ديال skin care ديالي. produit اللي كنستعمل هكايا حدا المراية هي الثالثة، شفتوا شحال زوينين. وهاد l'ensemble اللي كيجي هكايا حدا لافابو اللي كيكون فيه هنا صابون liquide، وهذه كتكون فيها صويبينه، هذه كتكون فيها شيته ديال سنان dentifrice وداكشي، وهذه حتى هي بانت لي تقريبا بحالهم في نفس le thème، ولكن ما عرفتش شنو كيدار فيها. غالبا الا بغيتي ديري فيها شي حاجة هكايا حدا لافابو. وهذه حاجة ديال الطواليت. الطواليت باش كنحكوا الطواليت، كتجي حتى هي هكا فيها الخشب، وهنايا هذه راه حريشه شكيت فيها قلت تكون شي حاجة هكا ما حريشاش، ومن الداخل دايرة بحال هكا مكتوبة فيها هنا toilette brush. وهذه ديال papier hygiénique اللي غادي نلصقها ان شاء الله حدا الطواليت ونديرو فيها papier hygiénique هنايا. شوفوا شحال زوينة cute هكا في ال doré، وخديت بحالها اللي غنلصقوا فيها ان شاء الله الفوطه حدا لافابو. شوفوا شحال فنيونه كتجي بحال هكايا، وفيها لداخل هاد اللعيبة اللي كتلصقها من اللور باش تلصق نيشان في الزليج، حيت انا صراحة ما بغيتش نتقب ال faïence، ما بغيتش نتقبو داكشي علاش اكثر les articles اللي خديت هنا ولا كلهم خديتهم غير هكا كيلصقوا. اي داك اللعيبة ديال القريعه الاولى اللي قلت لكم ما عرفت فين مودر، هي لقيتها. هاد ال brosse هكا ما صراحة علاش خديتها، كانت رخيصة وقلب شي 5 دراهم ولا ما عرفت، حريشه هكا اللي بغيت نحك بها لافابو ولا. خديت جوج صابونات هادو خديتهم غير من مرجان. شوفوا هادي في الباج باش تجيني زعما في هاد اللعيبة هادي ديال الصويبينه ان شاء الله في الحمام ديالي. وخديت هادي بيضة باش نديرها في دوك les accessoires ديال الحمام الاخر اللي في ال noir، خديتها هكا بيضة باش تعرفوني كنفكر في ادق التفاصيل. هادو البنات خديتهم على حساب الحمام ديالي، خديتها هكا. انا كيسحبتني هادي غتجي شوية nude، ولكن عادي هي غادا في ال nude، خديت وحده بيضة وحده nude. دوزو les accessoires ال noir. اول حاجة خديتها هما هادو اللي كيجيو حتى هما بحال الاولين، حتى هما كيجيو لاصقين في الجنب ديال الحمام. خديت غير جوج حيت داك الحمام ما غنكونوش كنستعملوه بزاف، كيجيو بحال هكا غتجي وحده تحت وحده، وحتى هما كنظن وقيلا غير كيلصقوا. كنتمنى يكونوا غيلصقوا حيت كيبان لي فيهم تقيبات ياك ما خصني نتقب ليهم. وخديت وحده اللي غتجي حدا المراية هكا قريبه للمرايه، اللي غتحطي فيها هكا des produits يكونوا هكا اللي كنستعملوهم chaque jour. وحتى هما خديت ليهم قريعات هكايا اللي كتجي فيهم هنا شامبوان وداكشي، حتى هما فيهم ثلاثة. شنو هي هادشي؟ غير بلاستيك، ها الاولى وها الثانية وهذه هي الثالثة. ديما كنلقى وحده ما عندهاش الراس ديالها، ها هو الرئيس ديالها. ونفس الحاجة البنات حتى هما خديت ليهم هاد اللعيبات هكا اللي كيلصقوا في الحيط، هادي ديال papier hygiénique ب le noir، هادي حتى هي اللي كتكون فيها الفيطه حدا المراية، خديتها حتى هي باش تحل في ال noir. ها هي فيها اللعيبة ديالها اللي كتلصق بها، ها هي. انا normalement خديت هادي على حساب الطواليت حاشاكم اللي غتجي حدا الطواليت هكا اللي كنيطوايو بها ال toilette، sinon لقيتها دايرة بحال هكا ما عرفتش بحال سيليكون، يعني كنظن محال غادي تكون كتغسل مزيان ولا كتحك مزيان داكشي علاش. وانا كنكوموندي شي لعيبات من ايكيا، خديت هادي من ايكيا كانت رخيصة صراحة وحريشه. ها هي غنحطهم بصراحة بجوج حدا بعضياتهم، نقدر نحط غير وحده ما عرفتش المهم، ولكن هادي اللي غتكون pratique كتحك هادي كنظن غير منظرا. شوف كيفاش كتجي دايرة هكا. وما خديت ليهم هاد الشبيكات، normalement هادو كانوا ثلاثة، الا لاحظتوا راه وحده كان حاطها ياسين في الطواليت هزها غسل بها، بقاو جوج باش يجوا هكايا في نفس le thème. هاد les tableaux ولكن bien dommage تعطلت فيهم وما عطيتهمش لياسين يديهم يقادو، normalement كيجوا غير وريقات، هادو هما اللي دائما كناخذ انا، soit les tableaux كلهم ديال الدار كناخذ غير هاد الوريقات من SHEIN وكنديهم كنقاد لهم les cadres، كيجوا بحال هكا وحده تحت وحده، زعما فيهم داكشي زعما ديال الحمام. normalement خصهم يجوا بربعه حدا بعضياتهم صغيورين، كنت باغا ان شاء الله نديرهم فوق الطواليت في داك الحيط اللي خاوي باش هكايا ما يجيش خاوي، يجي شي حاجة معمره. وخديت ليه حتى هو ensemble هكا في le noir و l'argenté، حيت هو فيه l'argenté. هادي ديال الصابون، هادي ديال شويتات ديال السنان، هادي هكايا حتى هي كنحطوها، وديال الصويبينه اللي خديت لها صويبينه بيضاء. هاد الشويتات البنات خديتهم هكايا من مينيسو، كنت غير كندور وبانوا ليا وقلت غيجوا زوينين في الحمام باش ما تبقاش فينا هي هذيك اللعيبة هكا خاوية وصافي. هادشي اللي كاين في هاد les sachets، كاينين هاد اللعيبات هكايا ديال كنظن ديال شي حاجة اللي خاصها تقبليها، ولكن كنتمنى انني ما نضطرش انني نتقب، غالبا غير غادي نلصق. خير حويجات خديت هما هادو، هادي خديتها باش نعلقها، dommage نسيت ما خديتش جوج، وحده لهاد الحمام وهذا لهاد الحمام، mais غالبا هادي غندير الحمام ديالي. كتجي بحال هكا تعلقيها حدا la douche ولا كتجي زوينة. هاد القطينه كنت خديتها من مينيسو هكا في ال pink، دابا نشوف باش غادي نديرها. هادي خديتها من SHEIN، مع تمالا كتبان هكا كاشفة مع الضو في ال noir. خديتها tapis الحمام باش هكايا تشرب الماء وداكشي، وحيت SHEIN ما لقيتش فيها ال nude، هذه خديتها من كيتيا، راه غتبان لكم هنايا. صراحة ديال كيتيا زوينة اكثر من ديال زعما la qualité ديالها ناضيه اكثر من ديال SHEIN، مع انهم نفس les prix. شفتوا شحال فنه. صافي البنات هادشي اللي خديت، كنتمنى انني نكون خديت كلشي داكشي اللي غادي نحتاج، sinon ما وريتكمش. هادي هي اللي مجموع فيها كاع دوك اللصاقات وداكشي باش كيلصقوا هادو، شوف اللي كتلصقيها. وريتكم شوية ويلي ويلي شنو. نسيت، هادو البنات كتشديها وكتلصقيها في الطواليت حاشاكم، هذيك اللي كتهزيها وكتسديها، يعني في عوض ما تبقاي ديري يديك. وكاينين الناس اللي كيعيفوا منهم، انايا خصني ندير كلينات باش نزم اننا في الدار ومنقيه وكلشي. كتشديها وكتلصقيها هكايا باش تجي مثلا تهزي الطواليت بلا ما تحتاجي تهزي بيديكي، كتهزي غير من هادي وكتحلو. كما قال فهمتوني. خديت جوج، لقيت غير في ال doré، خديت هادي الحمام هذا، خديت هادي الحمام الاخر. شفتوهم شحال زوينين. خديت حتى لصقه double face، خديت جوج صراحة، وحده كبيرة وحده صغيرة، باش شي حاجة لا مبغاش تلصق ليا ولا ما عرفتش نلصقها ولا خسرات ليا داك اللصاق ديالها تكون عندي باش نديباني. البنات هاد اللعيبات هما قادهم ليا ياسين فواحد le cadre، شحال هو مدابز معاهم، قادهم ليا بحال هكا. صراحة ما كيبانوش واو ولكن مقبولين. ديبانينا بداكشي اللي عندنا. ها هو واحد، ها الثاني، ها الثالثة وها الرابعة. كنتمنى يجوا زوينين وهما معلقين وما يبانوش، غيجوا بحال هكا. شفتوا بحال هكايا، يجوا 64 حدا بعضياتهم. وليا شحال جاو زوينين، حطيتهم نيشان فوق الطواليت، هي غتبان لكم هنا، عرفتوا زوينين وخلاو حتى الحيط ما يبانش هكا خاوي فنين. حتى ياسين قاد ليهم قاد ليهم التسميره هي هذيك سمراهم. اخيرا عرفتو ساليت وتساليت. عرفتو ديك المقولة ديال ساليت وتساليت، ولا ساليت وتساليت. عاد ساليت دابا، استفدت كلشي. كنقول انا داكشي ما فيش بزاف، داكشي غير حطوا لك راه صراحة فيه بزاف ديال التمارين، تقريبا دابا شي 2 ونص. انا دابا غادي نوريكم داكشي كي جا ال final وقولوا لي كي جاكم. هذه هي النتيجة النهائية، سخفتني باش نخرج هادشي. المهم كنتمنى تعجبكم يا ربي. Alors voilà، عارفين طواليت حاشاكم، بلاصة papier hygiénique درت لها ديك les batteries، هنا درت هاد النبيته هكايا، تمايا كاين واحد الصرب حطيت فوق منه واحد النبيته، هادو غير ديال البلاستيك. وهنا عارفين شوية باش كنحكو طواليت حاشاكم. وهاد اللعيبة هنا شفتوا اللي قلت لكم نبقاو نهزو ونحطو نهزو ونحطو، جات زوينة pratique. راه حتى فاش كنحلها راه ما كضربش تما، حليتها كتجي من الفوق. Alors voilà. وهنايا فهاد اللعيبة هنا درت les produits ديالي هنا ديال الشعر، هداكشي كلشي ديال الشعر. هنا gel nettoyant كاملين اللي عندي تقريبا، و démaquillant وال brosse ديال فوريو. وهنا درت skin care، ودرت هاد bain de bouche، علقتها جوج ديال les brosses هنايا. وهذه هي ال miroir كيفاش جات. صافي هنا درت هاد الصويبينه، واخا صراحة ما كنستعملوش حنا صابون بزاف، اكثرية غير liquide، ولكن غير حيت جبت هذه جبتهم. هذه صابون liquide، هذيك فيها شويتات و dentifrice. وهنا درت قطينه حيت انا كنحتاج قطينه، ما عرفت صراحة تما الا خدمات ليا وما فزقاتش غنخليها غير تما، sinon بدا كيترش على الماء غنشوف لها شي بليصه اخرى. هنايا صراحة باقي ما رتبتوش مزيان مزيان، ما درت فيه حتى شي حاجة، باقي خاوي تنسالي ان شاء الله. وعاد نستف اللعبات papier hygiénique وفيطات وداكشي غنحطهم هنا après، حيت دابا صافي عييت. وبالنسبة لهنا نتوما شوفوا الزجاج راه ولا ما شاء الله كيبري. هنايا درت هاد النبتة وعلقتها، حيت هادوك اللعيبات اللي كيتعلقوا كومونديت جوج وما وصلونيش، علقتهم غير تمايا ودرت داك النبيته تمايا. هنا خليته خاوي، علاش؟ حيت فاش كنكونوا كندوشوا ولا كنغسلوا اي حاجة استعملناها ما نرجعوهاش هنا نيشان، كتحطيها تما حتى كتسالي. داكشي علاش خليتها خاوية باش فاش نكونوا ندوشوا داكشي اللي استعملناه نحطوه تما حتى نيطويه ونرجعوا لبلاصتو. sinon هنا درت هاد القريعات ديال شامبوان démêleur و gel douche. تما درت كاع les masques والتبريمات وداكشي ديال الحمام ستفتو تمايا. والفوق درت les shampoings اللي عندي شايطين، شامبوان ديال سناء كنت كنهضر مع سناء دابا، ديال ضحى، gel douche، gommage، مهم كاع داكشي ديال الشعر حتى هويا درتو الفوق. وهنا الفيطه، حيت هنا ما لقيتش فين تعلق الفيطه، غتجيني هابطة هنا، درتها هنا وجات زوينة. déjà الحيط كان غير خاوي، شفتوها كي جات هاد الفيطه déjà كانت عندي غير استعملتها، بقى زوينة صراحة. صافي ما خديتش فوطه وخليت غير هادي. وهنا درت هاد ال tapis هكا حتى هي جات زوينة مع le thème، بحال جاو النيودات جاو مهرسين بعضياتهم، ماشي نفس اللون، عاطي واحد المنظر زوين. alors voilà هذا هو الحمام الاول، هذا تقريبا اللي فيه بزاف ديال الخدمة وبزاف ديال التستاف وبزاف ديال les produits. وصافي دابا غنمشي نوريكم الحمام الثاني. الحمام هذا خفيف ظريف، ما عمرت فيه حتى شي حاجة. حدي هنايا فين كاينه عاوتاني الطواليت حاشاكم. الفوق درت هاد الطابلويات اللي قاد لي ياسين، جاو زوينين صراحة، جاو مهرسين بعدا الحيط ما يجيش هذا خاوي وهذا خاوي، جاو زوينين. تما درت نفس النبيته، وهنا درت نفس ديك اللعيبة تما باش نبقاو نهزو الطواليت. وهنايا هذيك ما كنتش غنديرها صراحة، وانا نديرها جاتني في نفس le thème، خليتها قلت ما كاينش اللوحة هذيك poubelle. وهنا حطيت هذوك الجوج تما بجوجهم، après نشوف واش نخليهم بجوج ولا نحيدهم. وهنايا كاين هادي ديال papier hygiénique، شوف شحال جات زوينة نفس le thème، جات خطيرة. alors voilà. وهنايا درت هذيك ال tapis noir، ما بغيتش نوريكم حيت انا ما دايرهش فولاري المراية. وهنا كاينين هادوك اللعيبات اللي علقنا فيهم، حتى هي ديك اللعيبة اللي فيها shampoing، gel douche و démêleur. تما حطيت غير des masques، هذيك غير حطيتها تما وصافي، زعما ما لقيت كي ندير ليها حطيتها، جاتني في نفس le thème وخليتها صافي. وهنايا بلاتي ها هنا جات المراية، شفتوا شحال جات فنه وغزاله، شفتوا جات فنه. خلاص انا درت dentifrice، درت شويتات bain de bouche، وتما تما راه درت قطينه غتبان لكم قطينه. الصويبينه كذلك حطيتها هنا، وتمايا درت الصابون ديال اليدين حتى هو ما درت حتى شي حاجة، باقي خاوي ان شاء الله تنعقل عليه ونستفو ثاني مزيان. ما بغيتش غير نجيو نرون اللوح، ما حد الدنيا عندي نقية، بغيت نخليها نقية. هنا هاد البليصه ديال الفيطه حتى هي فنه جات مع le thème، شوفوا. صافي البنات بهكا غادي نكون وصلنا للاخر ديال la vidéo. قول لي واش عجبكم هادشي اللي درت ولا ما عجبكمش، شنو نزيد شنو نقص. déjà هما الحمامات كانوا مقادين زعما مصلوحين وكلشي، غير انا زدت غير داك les accessoires وداك اللمسات الاخيرة، ولكن صراحة عجبتني ال résultat صراحة. عرفتي قبيلة ياسين جاي توضا ورش ليا هاد المراية وانا نقول لها هيا، قال لي دابا باقي عزيزه، قلت لها هيا باقي عزيزه. وصافي هذا ما كان، كنتمنى تاخذوا افكار هكايا، ما عرفتش تقدروا تستافدوا ولا شي حاجة، تقدروا هكايا تاخذوا فكرة الا كان عندكم شي thème بحال هكا في البيج ولا noir، les accessoires اللي ديروا من تاخذوهم وداكشي. وصافي بهكا غنكونوا وصلنا للاخر ديال la vidéo. تهلاو فراسكم، كنبغيكم بزاف، حتى la vidéo الجاي ان شاء الله.